ومرحبا بكم على قناة كوكوت مينوت. اليوم جبت لكم حلوى جزائرية تقليدية لازم تكون حاضرة في كل المناسبات والأفراح، واللي هي المقروض، سلطان الحلويات الجزائرية، ويختلف تحضيره من منطقة إلى أخرى. وفي الشرق الجزائري نحضروا مقروض الكوشة اللي تكون من 3 مكونات أساسية، اللي هي سميد متوسط، غرس بالجلجلان وماء الزهر. وانا اليوم جبته لكم بالطريقة الأصلية مع كامل الأسرار اللي تخليكم تنجحوا فيه من أول تجربة، باش يجيكم مرمل ويذوب في الفم والحشو طري ومعسل. نروحوا نحضروه مع بعض. أول شي نحتاج 3 كيلات ما همش معمرين مليح سميد متوسط، أنا هنا خدمت بسباك. كل كيلة نضيفوا عليها مغرف صغيرة ملح. نحتاجو كيلة معمرة مليح سمن ذايب وبارد نبسس بيها السميد تاعي. هنا حبيت نعطيكم معلومة، كاين اللي يدير 2 كيلات سميد بكيلة سمن باش يجيهم المقروض تاعهم مبسس، ولكن السر باش يجيكم المقروض مبسس مش في زيادة كمية السمن، ولكن السر في الطريقة اللي نبسوا بها السميد. وتبعوني مليح كيفاش رايحه نبس السميد تاعي وراح تعرفوا الطريقه بالتفصيل. وهنا نقوموا بالحركات هذو حتى يتبس دقيق مليح ويتبدل القوام تاعو. وهنا لازم نفركو السميد تاعنا بين يدينا باش يتبس مليح. وهنا كيما راكم تشوفوا السميد تاعنا تبدل القوام تاعو، تحسوه مبلول كأنكم ضفتولو الماء، واللون تاعو تبدل من اللون الأصفر إلى الأبيض، وكي تشكلوا كرة ترميوها ما تتحلش معاكم. وهذه كانت الطريقة الصحيحة اللي نبسوا بها السميد تاعنا. هنا بعد ما بسسناه نغطيوه ببلاستيك غذائي ونخليوه يرتاح ليلة كاملة. وهنا بعد مرور ليلة كاملة نفرك السميد تاعي بأطراف الأصابع ونبلو بكيلة غير ربع مزيج بين ماء وماء الزهر. نبقى نبل في السميد تاعي تدريجيا ونفرك بأطراف الأصابع حتى نكمل كمية كامل. بعد ما كملت كامل كمية تاع الماء اللي عندي نغطيه ببلاستيك غذائي ونخليه جانبا ونروح نحضر الحشو تاعي. نحتاج 2 كيلو غرس منقي ومرحي، انا كنت فورته باش يطرى ويساعدني في الخدمة. ونضيف عليه مغرف كبيرة سمن بدرجة حرارة الغرفة. نزيد له مغرف صغيرة قرفة، كمية من جلجلان محمص ومطحون،
كمية من جلجلان محمص بلا ما نطحنوه، ونمزجو كامل المكونات مع بعض. بعد ما نعجن الغرس تاعي مليح مع باقي المكونات، نبقى نضيف في مزيج بين ماء وما زهر تدريجيا حتى نطرى الغرس تاعي. وفي كل مرة نضيف الماء وما زهر لازم نعجن مليح. هنا بعد ما عجنت مليح الغرس تاعي كيما راكم تشوفوا وطرى معايا، نروح نشكلو. ندهن يديا وسطح العمل بالزيت، وفي كل مرة ناخذ كمية من الحشو تاعي ونشكلها حربوش. وهنا بعد ما شكلت الحشو تاعي نغطيه ببلاستيك غذائي ونرجع للعجين تاعي. هنا رايحة نبل العجين تاعي للمرة الثانية بربع كيلو مزيج بين الماء وما زهر، وانا هنا قسمت العجين تاعي باش تسهل عليا عملية التشكيل. وهنا بعد ما شكلت العجين تاعي نحشي القسم الاول ونشكله حربوش، ونكمل كامل الكمية بنفس الطريقة. هنا بعد ما كملت كامل الكمية، كل حربوش نقسمه إلى قسمين، وكل قسم نحلوه حتى يتشكل عندنا حربوش بقطر 3 سنتيمتر بالتقريب. وبعد ما نشكل الحربوش لازم نسويه جيدا. وبالاستعانة بالطابع نزيد نسوي الحربوش تاعي ونطبع.
وبعد ما طبعت الحربوش تاعي نزيد نسويه بالطابع للمرة الثانية. وفي المرحلة هذه رايحة نشكل الحبات تاع المقروض تاعي. بعد ما شكلت الحبات تاعي نزيد نسويهم مرة أخرى بالطابع. وهنا بواسطة قطاعة نرمدها في الفارينة باش تعاوني نهز الحبة تاعي. وبعد ما نهز الحبة تاعي نسويها بهذا الشكل ونروح نستفها في الصينية. وهنا بعد ما ستفت كامل الحبات تاعي نملأ الفراغات ببقايا العجين باش الحشو تاع الحبات الجانبية ما يتحرقش، ونخليوه على الأقل نصف ساعة قبل ما نطيبوه. بعد ما يرتاح ندخلوه الفرن مسخن مسبقا على درجة 180 في الرف ما قبل الأخير. لما يبدأ يتحمر من الجوانب نهبطوه للرف السفلي ونشعل عليه من فوق باش يتحمر مليح. وهاوليكم المقروض تاعنا بعد ما طاب كيما راكم تشوفوا اللون تاعو جا هاي، والحبات متساويين في الحجم والشكل. وهنا نخليكم تشوفوا مليح الحبة تاع المقروض كيفاه جات. كيما راكم تشوفوا الحشوة مالية كامل الحبة واللون تاعو هايل. هنا رايحة نعسل معكم حبات باش تشوفوهم. نعسلوهم بالعسل يكون سخون مليح وقطرات من ماء الزهر. بالنسبة للمقروض في الشرق الجزائري نعسلوه وقت التقديم. بعد ما نعسلو المقروض تاعنا نرشو عليه جلجلانية تكون محمصة. هنا نخليكم تشوفوا الحبة تاع المقروض تاعنا قبل ما عسلناها. كيما راكم تشوفوا المقروض تاعنا راه يذوب والحشو تاعو طري. هنا حبيتكم تشوفوا المقروض كيفاه جا مرمل. وهنا نخليكم تشوفوا الحبة بعد ما عسلناها. هذه الوصفة رايحة تعجبكم بزاف، فقط تبعوا الخطوات بالتفصيل وراح ينجح معاكم من أول تجربة. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة تاعنا تاع اليوم واستفدتوا منها. ما تنساوش تشوفونا في الوصفات القادمة ومع السلامة.